الله يدخلها علينا وعليكم بالصحة والسلامة باش ما كنتمناو ان شاء الله تعيدوا كاملين بخير وعلى خير. اش غنقول لكم اخواتاتي، المهم انا ما كنتش بغيت نصور في الحقيقة، ولكن بلي هاد لاله الغزالة هادي ما تصور ماشي مشكل، انا نصور حيت كانت خارجه مع بابا، يلاه جات هانتوما قالت لي انا صاوبت هاد القروش ها هما كما كتشوفوا يلاه ساليتهم. ايوا بغيت ندير اخواتاتي هنايا قطعت، غادي ندير العجينة وحده هادي تاع المسمن، هادي غندير فيها الملوي وهادي غادي ندير فيها مسمن ان شاء الله. قالتني يلاه بات يلاه ساليت هادو كملتهم، وهنا غادي ندير شوية ديال اسميتو وغادي نوريكم الشكيلات اللي قاديت ديال الحلوة. الصراحة ما شاركتهمش معكم، ولكن غادي نوريهم لكم دابا في هذا الفيديو. مادام لاله الغزالة هبه شدات دابا الكاميرا، انا غادي ندير هادو وغادي نوريكم اخواتاتي حتى الشكيلات اللي درت ديال الحلوة. صراحة ما شاركتهمش معكم، راه من صوتي غادي يبان لكم اشنو اللي كاين. خصكم بحال عيانه، مش كنت عليكم مريضه هاد الايامات، ثاني ضرني هاد الحلقة هذا من هنايا وصافي القضية ماشي هي هذيك. المهم ما قدرت الصراحة هاد الايامات ما قدرتش نصور، والله اخواتاتي ما قدرت، ما باقي صورت معكم صراحة والو. ايوا هادشي اللي كاين. المهم الحمد لله على كل حال، وحنا اختي دابا فرحانين ماشي في المرض، حنا دابا اختي في العيد غادي ندوزو العيد ان شاء الله بخير وعلى خير ان شاء الله باذن الله. هادشي اللي كاين. المهم قالت شي شكيلات بساطة اخواتاتي ديال الحلوة، راه غادي نقادوهم غادي نشاركهم معكم دابا ان شاء الله باذن الله. المهم انا مسمنه غنديرو غير مسمنات عاديين البنات، ما غاديش ندير زعما شي مسمن ديالنا البلدي وصافي عادي. هادشي اللي كاين. الا اليوم الخميس، الا كان غدا العيد ان شاء الله باذن الله غنلقاه موجود، ولا ما كانش العيد المهم انا نصاوبتو صافي. في كلا الحالتين الا كاين العيد غدا ان شاء الله د الجمعة راه غادي نلقى هادشي مقاد، ما كاينش راه المسمن وهاد القريوشات هادو راه ما كيخسروش البنات. ايوا هادشي اللي عطا الله اخواتاتي. المهم نديرو الفال اختي، الفال نديرو استعدادات العيد، الاجواء ديال العيد اختي، نخلقوا الاجواء ديال العيد. راه اختكم بحال ما عندهاش الصوت ما تديوش عليا. المهم خواتاتي خليكم معنا، درتها في هذا النهار غادي نشاركها معكم ان شاء الله باذن الله. هانتوما خواتاتي غادي توريكم هي باش اللي درت هادي ديال السكر glacé والزبيب. صراحة هادشي كنت معوله باش نشاركو معكم، ولكن اخواتاتي المهم انا دايرهم في واحد الفيديو، هادي بعدا دايرها في واحد الفيديو واحد اخر، هادي وهادي اللي ما مشاركاش معكم، هاد الغريبة ديال كاوكاو وزوقتها انا باللوز، غرست فيها ديك اللوزه هنايا كاوكاو وال confiture وسميتو. المهم هاد الغريبة ديال كاوكاو بوحدو البنات، وهادي الغريبة باللوز والجنجلان، هادي الغريبة بلديه باللوز والجنجلان. انا البنات راه درت نص المقادير الصراحة، ما بغيتش نخلي ولادي بلاش واخا عيانه ما قدرتش. المهم درت لهم شوية وصافي هادشي اللي كاين، ما درتش شي حاجة كثيرة، غير نص المقادير اللي درت، نص من كلشي من المقادير. المهم ما نخليهمش بلاش، هادشي اللي كاين. والله البنات عرفتي ملي كيكون ضارني حلقي راه ما كنقدرش نفورسي على راسي بزاف، لانه كنوقف كتجيني السخفه. ايوا هادشي اللي عطا الله. وهادي خواتاتي راه غريبة بلديه المهم درنا شوية ديال الفال وحليوات اخرين راه شاركتهم معكم في الفيديوهات اللي قبل. ايوا هادشي اللي عطانا البنات، تنجي لهم هكا لويتهم كاملين المليويات هكا، المسمنات راه ما صوبتهم صافي، وتنخليهم عاد تنجي نرجع ليهم وتنجي لهم هكا وتيجيو ساهلين، تيجيوكم ساهلين فسميتو بحال ما هكا هكا تنجي لهم. انا دابا هادي هي طريقتي دائما اللي كندير المليويات بحال ما هكا، وتنخليهم اخواتاتي صافي. عاد نرجع نبدا نطرق من الاولانية اللي بديت بها. الطريقة هكا تتجي زوينة، الكراس تيجيكم ساهل. هادو البنات درتهم انايا غير هكا مربعين، ما دوبلتهم ما والو، درتهم غير على رقه وحده زعما، غير على كي تنطويهم على 4 وصافي عاديين، ماشي درت دوك اللي تيكونوا مدوبلين ولا شي حاجة، غير عاديين صافي. درت 14 هنا و14 هنا البنات 14 المليويات و14 ديال المسمنات. الله يجعل شي بركة خواتاتي، صافي بركة انا والوليدات، ولا جا شي حد مرحبا به بطبيعة الحال. ايوا هادشي اللي عطا الله. بركة البنات المشاركة، ناري على الصوت ما كاينش، الحلق ثاني واكله الحمد لله. هانتوما البنات صافي درت لهم هكا وغادي نخليهم تا طيب المسمنات، وعاد غادي نبدا بهم حتى هما، غنبدا نطيب فيهم. المهم حتى نحيد عليهم المسمنات هما الاولين نطيبهم، غنغطيهم هكا على ما نغسل يديا ونمسح هاد البلاصة فين خدمت. ايوا نشعل هذيك البلاك تسخن، الله يجازيها بخير وسهيله المتاعب. المهم دغيا دغيا غادي نزرب عليهم. ثاني البنات بديت كنطيب. تيتنفخو تيجيو غزالين، هانتوما شفتوهم، هانتوما تيتنفخو غير راسهم البنات. ها كلهم تيتنفخو تيجيو على زيناتهم. يعني ترميوها البنات ما تخليوهمش على واحد الوجه بزاف، حيت تيرو عاودو قلبوهم، بقاو تقلبو هكا راه تيتنفخو تيجيو زوينين. هانتوما شفتو ملي كتبقاو تقلبو راه كيبداو يتنفخو. والطياب اللي راه على حسب كيما بغيتو نتوما، بحال دابا انا بارك على هادو. هانتوما شفتو البنات ما غاديش نخليهم بزاف. تنصيب هاد المليويات كما كتشوفوا، هانتوما درتهم انا اختي صغيورين درت المليويات صغيورين البنات، هانتوما راه ما درتهمش كبار، انت اللي تنطرق شتا كبير. هانتوما ايوا المهم ما تطرقوش بزاف باش يبقى غليظ شوية، ما يجيكمش يابس، من النتب ما يجيش يابس، صافي بحال ما هكا وصافي. وداك الوسط يتطرق شوية مزيان وصافي. هانتوما شفتوها تيتنفخ البنات، وهادي باش زوينة البنات هاد البلاك ما تحتاجوش باقي الزيت، صافي غير كتجيو تبداو كطيبوا، ما كتحتاجوش. هو البنات ملي ترميو ما تعودوش تخليوه بزاف على واحد الوجه. هانتوما صافي غادي نستمر هكا البنات نكمل. هانتوما كما تتشوفوا راه منفوخ وزوين، غنستمر هكا حتى نسالي نعمر هاد البلاك كلها. هي اصلا انا راه ما درتش داكشي كثير بزاف البنات، ايوا هادشي اللي كاين. انا المسمن راه ما طيبتوش بزاف، خليته هكا باش على حساب الا بغى يسخن، ما هو راه تيجي راه مورق وزوين. المهم هو راه مورق. هانتوما المسمن كله هو جا غزال تبارك الله، محلول غير بوحدو البنات كالشكيكيره. والملوي هو هذا هانتوما كما كتشوفوا حتى هو راه محلول كامل. هانتوما ولا هانتوما البنات نتمنى يكون واضح لكم. والطياب في القياس البنات هانتوما مذهب، ما ضربيش انا الصراحة يبان ليا فيه داك. هانتوما ها شفتوا كي داير البنات كله وغادي غير بوحدو الملوي تبارك الله. شفتوه ما بغيتش يكون فيه زعما ما تنبيش تكون فيه ديك la trace ديال المقله. هادشي اللي بغيت نشرح زعما اللي بغيت نفهمكم. الا كان مكوي صراحة ما كيعجبنيش. وقبلوا على الصوت ديال اختكم حنان. هادشي اللي كاين. هذا خليته في هذا القياس هكا حتى هو مذهب على حسب، حيت باقي بيسخن ان شاء الله باذن الله. كما قلت لكم اليوم البنات الخميس، الا ان شاء الله قالوا كاين العيد، راه باقي بزاف د الحويجات غنشاركهم معكم في هذا الفيديو هذا ان شاء الله، استعدادات العيد اختي. وإلا ما قالوش اليوم العيد ما عندنا ما نديرو، يعني نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. المهم خليكم على فيديو ما تمشيو فيه، راه باقي حويجات زوينين ان شاء الله. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم خواتاتي تكونوا كاملين بخير وعلى خير وما خصكم خير كما العادة، وعواشركم مبروكه. العيد ان شاء الله نهار السبت، الله يدخلوا علينا وعليكم بالصحة والسلامة باش ما كتمناو. مشيت اخواتاتي للحمام، ضربتها بواحد مولاتي التحمحيمه فعلى تركه، غسلنا اختي، حيدنا علينا المرض والعيا وال stress، والمهم كاع اللي كاينه حيدنا اختي في الحمام. ايوا لبست اختكم حنان هاد القفيصين، دابا نتصور بها اختي وعطوني رايكم في ال profil كيفاش جاني. المخوار تيقولوا لي اختي المخوار اختي، اختكم بحال ولات سعودية تلبس المخوار اختي. ايوا جيت اخواتاتي من الحمام وتسارحت وحنيت، بندير حنينه للبنات ان شاء الله باذن الله، ندير لهم واحد مولاتي الحنينه نتحفوا عليهم شي شوية شوية العواشر، ديك الحنة الاصطناعيه اختي بغيت تولي اختكم حنان نقاشها. المهم حتى حاجة ما غادي نخليوها. ايوا هادشي اللي كاين. هانتوما شوفوا اختكم حنان هادشي قداش مبربر هنايا، شفتوا مشكلة عندكم عند اختكم حنان، شتي هانتوما هذا هو اللي فين كاين عندي انا المشكل. هانتوما هنا هاد البلاصة هادي هي ملي تشوفوا اختكم حنان سميتو، هانتوما ماشي بحال هنايا، شتا هنا ماشي بحال هنا، هانتوما شفتوا. ايوا الحمد لله على كل حال، الحمد لله، الله يرزقنا الصحة والسلامة. المهم خواتاتي خليكم معنا فيديو وعواشركم مبروكه وباش ما كنتمناو ان شاء الله باذن الله، ونتمنى هذا الفيديو يعجبكم وين الاعجاب ديالكم، التشجيعات ديالكم، les likes وال partage، والله يخلي لكم وليداتكم. ونعاود نقول لكم عواشركم مبروكه باش ما كنتمناو ان شاء الله باذن الله. وهنايا خواتاتي كما كتشوفوا انايا سمعت العيد نهار السبت وانا النوض، جمعت اخواتاتي الوقفة ومشيت. اليوم راه الخميس البنات، درت معكم هذا الفيديو ومشيت اخواتاتي للحمام، ضربتها بواحد التحميحيمه انا والبنات، ديت البنات غسلت ليهم، ايوا جبتهم طالبه لينا الا مسكينه على الحنة، وخديت لها هاد السكرش هذا شحال هادي هو عندي، قلت لها ان شاء الله حتى 27 ونديرو لك، ولكن ملي مرضت صافي خليت هداكشي، ما باقي الصراحة تيضرني عنقي، ما باقيش نقدر ما تنستحملش. ايوا صافي قلت لكم البنات هاد الحنينه الصراحة عملية والله القسم، وعجباتني انايا منين شفتها في واحد الفيديو وقلت علاش لا، والله الا زعما الاخت اللي حطات هاد الفيديو لا شكرا لها بزاف بزاف، حيت في الحقيقة عملية ويدير الانسان لوليداتو يفرح بهم، علاش لا، والله الا مزيانه البنات. صافي اخواتاتي كما كتشوفوا قطعت السكرش على حسب تتقطعي على حسب اليد ديال البنية كما تكون، تتشدوا هذاك السكرش وكتقطعوه وكتجيبوا هاد سميتها شريتها ب5 دراهم، وتا هاد الطابلو ديال السكرش البنات شريته ب5 دراهم، يعني طلعوا عليا هادو بجوج، هادوك هاد سميتهم ديال الحنة، هاد ال cornet تاع الحنة هو هذاك، ال cornet ديال الحنة بجوج ب10 دراهم، وهاد السكوتش ب5 دراهم، هي 15 درهم. طيب ضحكوا عليا قالوا لي دايرة فيها رصامه حيت هزيت هذيك هي باش كنقاد لهم، شوفي قالت لها رشي على الاميرة. هادو بغيت نديرهم الهيبة، كنوريهم لكم، بغيت نديرهم الهيبة، كنقطعهم من هنا باش نديرهم الهيبة. صافي لصقت لنا الى هذاك السكوتش كما كتشوفوا تما على صبيعاتها، مشات هيبة عمرات لينا بريريت ديال اتاي، ولبستهم هاد الفراشات، ولبست انا هذاك المخوار ديالي. عرفتي البنات كنهضر معكم والله الا راه يعني قلت يقجني بزاف، قلت لك لبست انا هاد المخوار البنات، هادو شتيهم طوال، الباقي يقدر هادو ديال الرجلين اللي بغا يديرهم لرجليهم، شتيهم راه هو فيه، وهادو هكا اللي بيزوق بهم الصبيعات وداكشي. صافي انت ما غير شديت جوج، واحد باقي كاع ما حليتو باقي مسدود، قلت ليه يبا محكول هذاك الراجل، قال لي راه ايه وحده واش بغيت تحني، شحال تاع الناس اللي بغاو يحنيو. قلت لها واختي تشي على الاميرة ديالتك وخليني انا نكب بريريت ديال هذا كويس ديال اتاي اختي نراجع البراد ونشرب اختي واحد الكويس ديال اتاي انا وبنياتي. الله يحفظ ليا بنياتي ويحفظ لكم وليداتكم يا ربي يا كريم. شني ولا راه فرحانة بالحنه يا اختي. ها انتم المتتبعين مرحبا بكم. ايوا وسليلو وجلسنا انا ويا ما انتم بغيت نحيدها. لا والله البنات الا زوينة ويفرحوا بها الصراحة. البنيات اللي بغات ديرها لبنياتها، ولا شتي الانسان حتى الا بغاها على راسو في الصراحة، بغى يفرح براسو يديرها بحال هكا، لان دابا هاد الوقيته تتكون نقاشه عليها الزحام في الصراحة. وانا كنعرف واحد النقاشه هي اللي كتنقش ليا في الحقيقة، بنت حومتي قديمة، ولكن هاد الوقيته تبارك الله عندها واحد الحنة غزاله. تحية لها من هنا فاطمة، عندها واحد الحنة تبارك الله الصلاة على النبي. ولكن في هاد الاوقات ديال العيد يعني خصك تعلمها على شهر ولا اكثر. قلت لهم انتم راه هنا راه كيعاودوا يلصقوهم وتيعاودوا يخدموا بهم، تتبقى تتلصق زعما ديك السكوتش ما كتخسرش. ايوا ها هي بطنوط توريها لكم. والله الا جات واعرة البنات، انا عجباتني بعدا، والله الا عجبتني. تعطوني الراي ديالكم في الكومونتيرات. شوفي قلت لها راه ندير لك الزويته يا اختي، قلت لها راه ندير لك بحال زعما راه نيت الحنة ديال الصح، حيت كيكونوا فيها واحد القشيرات البنات. الا ما زعما ما بغيتوش تضروا بنياتكم في يديهم ولا شي حاجة، هي تديري ديك الزويته هكا شوية زيت المائدة ومسحتها لها بها صافي، طاروا دوك القشيرات وصافي وبقات. غادي تشوفوها في الاخر طلعت واعرة، والله الا طلعت واعرة. قلت لها عندك تعمريني اختي على المخوار ديالي تنش عليها. ايوا صافي هي درت لها قاع يديها، درت لها القفه ديال يديها، ودرت لها قاع يديها حتى هو. ايوا صافي دابا جات لاله الغزالة هبه. هاد الفراشة اللي لابسه هبه البنات شحال لبست فيها انا تبارك الله. وها هي جات بنتي تعاود تلبس فيها، قال لي خيرنا ما يدي غيرنا. جات معاها هبه غزاله تبارك الله الصلاة على النبي بصحتها. تنشكر يا اختي في بنتي. عجباني بنتي يا اختي، عجباني بنتي. ايوا الله يحفظ لكم وليداتكم، والله يدخل عليكم هاد العيد بالصحة والسلامة باش ما كتمناو ان شاء الله باذن الله. قلت لها راني تنحني لك، قالت لي يا ماما عندك تخرجي على الاطار. قلت لها هاد النقاشه يلاه تتعلم انا اختي، قلت لها يلاه مبتدئة. ايوا خالقه الجو انا والبنيات وصافي هادشي اللي كاين. واخا حنايا تنكونوا عيانين وكنكونوا مرض وداكشي، ولكن الوليدات مساكن راه ما عليهم والو، ضروري كيبيو يبسطوا خواتاتي، وضروري كيبيو يفرحوا مساكن بريوسهم والعيد. هادشي حنا دوزناه، يكون الانسان مشتاق لهاد الفرحة ديال العيد وداكشي. وانا الصراحة كيعجبوني هاد الاجواء، والله البنات انا كيعجبوني هاد الاجواء، وتيعجبني نخلق الجو مع وليداتي. ايوا هادشي اللي عطا الله. الانسان من شوية يدير بزاف، علاش لا؟ اشنا هي 15 درهم الانسان يفرح بها وليداتو، ماشي عيب، ويخلق معاهم الجو. ايوا هادشي اللي عطا الله اخواتاتي. المهم راه الانسان من شوية كيدير بزاف وصافي. ايوا صافي هنا غادي نحيدو لاله هبه، ساليت ليها خفان زربان اختي، ما كاينش هاد النقاشه دغيا سربات. ما تعطلاتش. انتما شفتوا ديك القشيره البنات تتحيد، واحد القشيره تتكون هكا من الفوق رقيقه، ولكن دغيا كتحيد، ما كت زعما ما تتبقاش لاصقه ولا شي حاجة. نتوما شفتوها كاينه كاع اللي كتهزي مع هذاك وكتهز. ايوا هنا خواتاتي جينا لنهاية la vidéo، كان هذا هو النهار هكا دوزات اختكم حنان.